Audiobook in Arabic. The Education in Egypt, from the Intensive Care to the World Standards. Cause and Effect Analysis and Practical Short-Term Solutions and Long-Term Strategies. Dr. Yahya El-Maghazi. Professor Emeritus at Auburn University, Alabama, USA. Former Dean of Science and Technology at Ocean County College, New Jersey, USA. Currently, visiting professor at a number of universities including Keene University and Montclair University, New Jersey, USA. Dr. El-Maghazi is the founder and the president of El-Maghazi Learning LLC, New Jersey, USA. التعليم في مصر من العناية المركزة إلى المستوى العالمي. تحليل كامل لأسباب مشاكل التعليم في مصر وحلول عملية قصيرة المدى واستراتيجيات طويلة المدى. الدكتور يحيى البدراوي المغازي أستاذ غير متفرغ بجامعة أوبرن بالولايات المتحدة الأمريكية. الفصل السادس، المنظومة التعليمية للتعليم الجامعي في مصر. الجزء الأول، مدخلات المنظومة ومعايير الكفاءة. The higher education system in Egypt. Key inputs and efficiency measures. في الحلقتين السابقتين من الفصل السادس من هذا الكتاب تحدثت عن مدخلين رئيسيين من مدخلات منظومة الإتاحة والمساواة في الجامعة أو التعليم العالي. تحدثت عن المدخلات المعلوماتية لعدالة الإتاحة Informational Inputs of Education Access، وتحدثت عن إعادة هيكلة مجانية التعليم العالي Restructuring the Free Higher Education in Egypt. في هذه الحلقة سأتحدث عن المدخل الثالث لمنظومة الإتاحة والمساواة في التعليم العالي أو الجامعة، وهو الإتاحة لذوي الاحتياجات الخاصة. وفي الحلقة القادمة إن شاء الله سأتحدث عن مدخلين آخرين: إرساء برنامج العام الأول في الدراسة الجامعية، وإعادة منظومة بناء التعليم العالي أو نموذج الكليات الأهلية المتوسطة. نتكلم كثيرا عن ذوي الاحتياجات الخاصة والحاجة إلى الاهتمام بهم في جميع المجالات. والحقيقة أنا لا أحب استخدام تعبير أصحاب الاحتياجات الخاصة، ولكني مضطر لاستخدامه لأنه التعبير الشائع محليا وأيضا دوليا. الترجمة الإنجليزية لهذا التعبير هو Students of Special Needs، وهذا يعتبر وصف عالمي لهؤلاء الطلاب الذين يعانون قصور جسدي أو عقلي
يعوق دون مقدرتهم على استيعاب المعرفة بالأسلوب التقليدي. في رأيي أن هذا التعبير يصف دور المؤسسات التعليمية في التعامل مع هؤلاء الطلاب. إن المؤسسات يجب أن تنظر إليهم كأنهم في حاجة إلى مساعدة تخرج من نطاق المساعدات التقليدية. ولكن التعبير لا يعبر عن الطالب الذي يحتاج إلى مساعدة خاصة حتى يستطيع الحصول على المعرفة. هذا الطالب في رأيي يجب أن يسمى الطالب صاحب المقدرة الخاصة، وبالتالي التعبير الدقيق يجب أن يكون الطلاب ذوي القدرات الخاصة أو students of special abilities. الطالب الفاقد للبصر يستخدم حواسه الأخرى مثل المقدرة على السمع واللمس والشم للحصول على المعرفة. هذه مقدرات خاصة. والطالب الفاقد للسمع بيعتمد على حواسه الأخرى زي المقدرة على الرؤية للحصول على المعرفة، وهذه قدرات خاصة. والطالب الذي يعاني من بعض الأمراض التي تعوق دون استيعابه المعرفي يحاول بطرق فريدة ومبتكرة للحصول على المعرفة. كل هؤلاء يجب أن يسموا الطلاب ذوي القدرات الخاصة students of special abilities. الصفة الموحدة التي تجمع كل هؤلاء هي الإرادة والإصرار على رفض الإعاقة والتغلب عليها في سبيل المعرفة، وهذا يتطلب قدرات خاصة. الاهتمام بأصحاب الاحتياجات الخاصة لا يجب أبدا أن يمثل فضلا عليهم من أحد، بل هم في الواقع أصحاب الفضل علينا جميعا، لأنهم يعطوا الآخرين نموذجا عظيما لطموحات ودأب الإنسان في الحصول على المعرفة برغم أي صعاب أو أي عوائق. كل إنسان مهما بدا عاديا يعاني من بعض العجز في تحصيل المعرفة، حتى إذا كان هذا ليس عجزا جسمانيا واضحا، ولكن الكثير منا يحاول تغطية هذا العجز، إما بالاعتراف بعجزه المعرفي والقيام بجهد أكبر للحصول على المعرفة، وهذا هو الجانب الإيجابي، وإما بادعاء المعرفة وإعطاء الفتاوي ومحاولة التقليل من الآخرين، وهذا هو الجانب السلبي. وعندما نتكلم عن أصحاب الحاجات الخاصة عادة ما نتكلم عن ذوي القصور في بعض أعضاء الجسم مثل فاقد البصر أو عاجز السمع، أو هؤلاء الذين فقدوا أعضاء من جسدهم، أو من يعانون من بعض الأمراض. ولكن الواقع هو أن الغالبية العظمى من الطلاب هم أصحاب احتياجات خاصة، خاصة إذا كان الأمر يتعلق بكيفية تحصيل المعرفة، لأن كل منا له طريقة خاصة أو طريقة أفضل للحصول على المعرفة، وهذا الحقيقة أمر يتجاهله الكثير من الأساتذة والمعلمين الذين يقررون لأنفسهم كيف يعلمون الطلاب وما هي الطريقة الصحيحة لتقييمهم. فبعض الطلاب يحتاجون إلى رؤية الأشياء حتى يتعلموا، بنسميهم visual learners. هؤلاء يحتاجون إلى طرق تدريس وتقييم بتحتوي على أشكال وصور وخرائط للمعلومات،
أيضا هؤلاء ربما لا يتذكروا كلمات أو أسماء، ولكن عندهم مقدرة عالية على تذكر الأشكال بأنواعها المختلفة، وبالتالي أفضل طرق التقييم لهم هو وصف الأشكال والخرائط. البعض الآخر يستوعبون المعلومات عن طريق السماع والتكلم، وهؤلاء ينتمون إلى ما نسميه auditory learners. هؤلاء الطلاب عادة ما يتميزوا بأنهم اجتماعيون ويفضلون الحديث عن الأشياء والاستماع إلى الآخرين، ولذلك أنسب الطرق لتقييم هؤلاء الطلاب هي الامتحانات الشفوية. البعض الآخر يتعلمون عن طريق الأداء والحركة kinesthetic hand on. يجب إشراكهم في مشاريع أنشطة تعليمية أو مشاريع عملية حتى يستطيعون استيعاب الأشياء. نوع آخر من الطلاب يفضلون الاستيعاب عن طريق الاعتماد الكبير على النفس والمجهود الفردي solitary بنسميهم، بينما يوجد طلاب آخرين يفضلون الحصول على المعرفة من المشاركة الاجتماعية social learners. يفضلون العمل في وسط فريق ويفضلون مشاريع المجموعات من الطلاب، بينما هناك بعض الطلاب يحتاج أن يقرأ ويكتب ويعبر حتى يفهم ويستوعب reading and writing. كل هذه أنواع كثيرة من طرق التعلم، كل هذه تمثل احتياجات مختلفة لطلاب يختلفون في طرق استيعابهم للمعرفة، بل أن هناك بعض الطلاب يفضلون بيئة أو مناخ معين للحصول على المعرفة، زي بيئة الفصل التقليدي أو بيئة التعليم عن بعد، دول اللي بنسميهم environmental learners. وكما نعرف جميعا بعض الطلاب يفضلون المذاكرة في مناخ هادئ، والبعض الآخر يستطيعون الاستيعاب وسط الضجيج وسط الصخب. هذه الأمور تعبر عن احتياجات مختلفة يجب اعتبارها حتى نستطيع تحقيق عدالة المساواة، ولذلك يجب أن يتبع المدرس أساليب مختلفة للتدريس، بل من الواجب ألا يتبع المدرس أسلوبا واحدا للتدريس. يجب أن ينوع من أسلوبه حتى يرضي الاحتياجات المختلفة للاستيعاب والفهم. كما يجب على الأستاذ ألا يتبع أسلوب موحد في تقييم الطلاب، بل يجب أن يستخدم أساليب مختلفة زي الامتحانات الكتابية والامتحانات الشفوية وأسئلة الاختيار وأسئلة التعبير بأسلوب الطالب وهكذا. كل هذه تمثل عناصر أساسية من عناصر عدالة المساواة. احتياجات الطالب الخاصة لا تقتصر فقط على ما يسمى أصحاب الاحتياجات الخاصة. كل طالب يحتاج إلى بعض المساعدة التقليدية وغير التقليدية حتى يستطيع أن يستوعب ويفهم. في دراسة إحصائية اشتركت فيها شخصيا في عام 2014 في الولايات المتحدة الأمريكية، استخدمت فيها عينة من 4205 طالب وطالبة كانوا قد تقدموا بطلبات لمكاتب العناية الخاصة للطلاب في أكثر من 20 جامعة للمعاملة الخاصة بشأن تحصيل المعرفة.
تحليل بيانات هذه العينة أدت إلى استنتاج الكثير من الأسباب التي تعوق الطلاب عن تحصيل المعرفة. في هذه الدراسة قمنا بما يسمى تحليل الأسباب والتأثيرات أو cause and effect analysis. نتيجة هذه الدراسة وجدنا أن هناك 4 عوامل رئيسية لعدم المقدرة على تحصيل المعرفة أو Learning Disability. أولا الظروف العائلية Family Limitations. ثانيا القيود الاجتماعية Social Limitation. ثالثا الحالة الصحية Medical Limitations. ورابعا طرق التعليم السابقة أو Prior Education. هذه هي الأسباب الرئيسية لعدم المقدرة على تحصيل المعرفة. تحت كل سبب رئيسي هناك أسباب متعددة. إذا نظرنا على سبيل المثال إلى الظروف العائلية سنجد أنه إدمان المخدرات لأولياء الأمور، عدم وجود القدوة الصالحة في البيت، تاريخ العائلة في التعليم، هل هي عائلة متعلمة أم عائلة غير متعلمة، الإهمال والاضطهاد العائلي. كل هذه ظروف عائلية قد تؤثر بشكل مباشر أو غير مباشر على مقدرة الطالب في تحصيل المعرفة، لأنه ببساطة خالص الطالب لم يجد المناخ المناسب في البيت منذ الصغر، وبالتالي هذا أثر على أسلوبه ومقدرته على تحصيل المعرفة. إذا أخذنا القيود الاجتماعية زي القيود المادية في العيلة دي financial constraints، دي يمكن من أكبر المشاكل اللي موجودة في مصر النهاردة. الأسرة المتوسطة متوسطة الدخل اللي ابنها في كلية الطب أو في كلية الهندسة وبيصرف الشيء الفلاني، هذه الأسرة عليها قيود مادية كبيرة. التنوع الاجتماعي social diversity، عائلات مختلفة من طبقات مختلفة أكيد بتبقى مختلفة، وأولادهم بيبقوا مختلفين في طريقة تحصيل المعرفة. التحول الثقافي اللي حصل في مصر وأنا اتكلمت عن ده في حلقات سابقة، هذا التحول الثقافي بالتأكيد أثر على مقدرة الشباب على الحصول على المعرفة. التحول الثقافي أدى إلى عدم وجود الموتيفيشن أو الطموح الواجب للحصول على المعرفة. البوفرتي الفقر، ده أكيد قيود اجتماعية بتأثر على مقدرة الطالب على الحصول على المعرفة. طرق التعليم السابقة، المدرسة، وزي ما ذكرت عديدا لما المدرسة بتكون كويسة بتبقى الجامعة كويسة. لما التعليم قبل الجامعة بيبقى كويس بيبقى دايما التعليم الجامعي كويس، لأنه أهم مدخلات التعليم الجامعي هو مخرجات التعليم القبل جامعي. لو هناك ارتباك بين التدريس والتعليم، لو هناك قلق أو خوف من بعض المواد الدراسية، لو هناك عدم وجود دوافع إيجابية أوجدتها المدرسة زي التحدي والمنافسة، لو هناك مشاكل في طرق تحصيل المعرفة في المدرسة، كل دي أمور بتبقى مع الطالب في الجامعة
وتؤثر على مقدرته على الحصول على المعرفة. ثم الحالة الصحية، ويأتي تحت الحالة الصحية الأوضاع التقليدية زي فقدان البصر أو السمع، وهي حاجات أو حالات تقتضي مساعدة كبيرة للطالب للحصول على المعرفة. ضعف العناية الصحية والغذاء الصحي كان عاملا آخر. إصابات المخ والأمراض المزمنة كان عاملا آخر. والتعرض للتلوث البيئي أيضا كان أحد العوامل تحت أسباب الحالة الصحية. والحقيقة في ضوء هذه الأسباب، وبالتأكيد هناك أسباب أخرى، يجب على كل جامعة إرساء منظومة للتعامل مع الطلاب ذوي الاحتياجات الخاصة بكل أنواعها، وذلك من خلال وجود مستشارين اجتماعيين وأكاديميين يستقبلون الطلاب ذوي الاحتياجات الخاصة في العام الأول من الدراسة، وإيجاد طرق تساعدهم على مواكبة التغير الكبير الذي يلاقوه في الوسط الجامعي. ولأن معظم الطلاب ذوي الحاجات الخاصة عادة لا يعبرون عن مشاكلهم وبشكل مباشر، يجب أن تكون المنظومة المعلوماتية على ذكاء كافي لاستنباط هذه المشاكل. وفي الدول المتقدمة لا توجد هذه المشكلة، لأن الطالب أو الطالبة ذوي الاحتياجات الخاصة على علم كامل بحقوقه وبدور المعاهد التعليمية في مساعدته. قبل ما أترك الحديث عن هذه الدراسة، أريد أن أنوه أن هذه الدراسة كانت في الولايات المتحدة الأمريكية. وإذا نظرنا إلى الأربع أسباب الرئيسية بنجد أن الحالة الصحية أو الميديكال ليميتيشن كانت بتمثل أعلى نسبة من الأسباب، حوالي 59%. القيود الاجتماعية، وبالطبع هناك قيود اجتماعية في أمريكا، كانت فقط 20%. طرق التعليم السابقة كانت 14%، والظروف العائلية كانت فقط 8%. أنا بنوه عن النسب دي ليه؟ لأن الحقيقة هذه الدراسة خاصة بالولايات المتحدة الأمريكية. وتخيلوا معي لو أن هذه الدراسة كانت في بلد مثل مصر، ماذا سوف تكون الأسباب الرئيسية لعدم المقدرة على تحصيل المعرفة أو Learning Disability؟ وما هي النسب المختلفة للحالة الصحية أو القيود الاجتماعية أو طرق التعليم السابقة أو الظروف العائلية؟ بالتأكيد هذه النسب سوف تختلف، وبالتأكيد ربما نجد أسباب أخرى تتساوى في أهميتها مع هذه الأسباب. النقطة هنا أنه لابد من المدخلات المعلوماتية. بدون المعلومات، التحدث عن مساعدة أصحاب الاحتياجات الخاصة والتحدث عن عدالة المساواة يصبح فقط حديثا للإعلام وحديثا لضياع الوقت، وليس أسلوبا طبقا لمنظومة معروفة المدخلات ومحددة المخرجات لعلاج مشكلة طلاب الحالات الخاصة ولمقاومة مشاكل عدم المقدرة على المعرفة أو Learning Disability. لو خرجنا عن نطاق البلد أو البيئة التي يعيش فيها الطالب، نرى أن عالميا مشكلة عدم المقدرة على تحصيل المعرفة هي في المقام الأول مشكلة
صحية. ربما تكون الحالة الصحية لها علاقة بقيود اجتماعية أو قيود عائلية أو سلوكيات في المجتمع، ولكن الأخصائيون الطبيون وعلماء المخ والأعصاب يهتموا في المقام الأول بعلاقة المخ وتركيبة المخ بعدم مقدرة الإنسان على تحصيل المعرفة أو التعلم أو ما نسميه Learning Disability. وما يجب ذكره أنه برغم التقدم العلمي والطبي الكبير، ربما يتعجب البعض أن الأسباب الحقيقية التي تؤدي إلى عدم المقدرة على تحصيل المعرفة أو Learning Disability لا زالت قيد البحث. أكرر، في القرن 21 لا زالت قيد البحث، وهذا يمثل تحديا كبيرا للمؤسسات التعليمية. إذا سألت الأخصائيين في مجال المخ والأعصاب ستجد أن الإجابة هي أنه لا توجد منطقة واحدة في المخ أو مشكلة واحدة في الأعصاب مسؤولة عن عدم المقدرة على تحصيل المعرفة، ولكن غالبا تحدث من مشاكل خاصة تتعلق بتجميع المعلومات من مناطق مختلفة في المخ، وهذا الحقيقة يؤدي إلى وجود أسباب مختلفة لعدم المقدرة على تحصيل المعرفة. وما يتفق عليه معظم الأخصائيون في هذا المجال إن عدم المقدرة على تحصيل المعرفة هي نتيجة اختلافات في تركيبة المخ عن التركيبة المألوفة. لو ذهبنا إلى الأخصائيون في علوم الوراثة نجد أن لهم تفسيرات أخرى لعدم المقدرة على تحصيل المعرفة في ضوء مبادئ الوراثة. على سبيل المثال هناك دراسات في علم الوراثة على الأطفال التوائم بتشير إلى أن إذا كان أحد التوائم يعاني من عدم مقدرة على القراءة، هناك احتمال حوالي 68% إن الأخ أو الأخت التوأم تعاني من نفس المشكلة. هذا في حالة التوائم اللي بنسميهم أحادي الزيجوت أو مونوزيجوتيك. أما في حالة التوائم الثنائي الزيجوت أو دايزيجوتيك أو فريترنال توينز، فهذا الاحتمال يقل إلى حوالي 40%. كل هذه مؤشرات على أن عدم المقدرة على تحصيل المعرفة قد تكون له أسباب وراثية، بل أن هناك دراسات تشير بالفعل إلى أن 35 ل 45% من أقارب الدرجة الأولى زي الآباء والأخوات للأشخاص الذين يعانوا من عدم المقدرة على تحصيل المعرفة أيضا يعانون من نفس المشكلة. وكما ذكرت قد يكون التأثير الوراثي تأثيرا غير عضويا، ولكن ناتج عن سلوكيات الآباء والأخوات الذين يعانون من مشاكل في الاستيعاب أو التكلم، لأن هؤلاء بطبيعة الحال لن يساعدوا أطفالهم بالتحدث معهم أو إدراك مشاكلهم لكونهم يعانون من نفس المشاكل. الموضوع الصحي موضوع خطير، ويجب أن تكون وزارة الصحة على علم تام بهذه المسألة. وزارة الصحة والمعاهد الصحية للبحث العلمي هي الجهات التي يجب أن تختص بمسألة أو مشكلة عدم المقدرة على تحصيل المعرفة. هذا لأن السبب الرئيسي كما ذكرت هو الحالة الصحية. سأترككم الآن مع فيديو قصير عن كيف يتكون المخ حتى يصبح الإنسان قادرا على استيعاب المعرفة في أثناء الحمل. الحقيقة فيديو بسيط وملخص يورينا عظمة الله
وعظمة خلقه في إنه تركيبة المخ وتكوين المخ وأعصاب وخلايا المخ هي من معجزات خلق الإنسان. إزاي الطفل الفيتس اللي لسه في بطن الأم بيدرك الأشياء نتيجة إن المخ قد تكون بالفعل في هذه المرحلة، وإزاي إن أي مشاكل بتحصل أثناء الحمل قد تؤدي إلى الكثير مما نراه من عدم المقدرة المعرفية. نشاهد هذا الفيديو ثم نعود مرة أخرى لحديثنا. A baby's brain. Less than 1 pound of gelatinous tissue, and within its milky, convoluted folds, a universe of meaning. Emotions, ideas, memories, dreams, all will somehow find a home here, evolving and changing over a lifetime. The ultimate machine and the ultimate source of everything. We understand the world the way we do because of the brains we have. We will understand the brain itself the way we will because of the brains we have. The brain is the most complex thing on earth. Even the brain of a baby is wildly complicated. Brain development involves the formation of the brain, nervous system and spinal cord, and begins at the embryonic stage itself. Brain development timeline. The brain development stages start from the first week and go up to the 40th week. Week 1-2. The egg gets implanted into the uterine wall, and conception is considered as 2 weeks old. Week 3. Although it is still an embryo in its definition and formation, the backbone, cardiovascular system and the brain begin to form. Week 4. In this phase, the embryo further develops the 3 brain sections, forebrain, middle brain and hindbrain, along with the optical stalk. Week 5. As the brain continues to develop, other organs like the circulatory system begin to function with all 4 chambers of the heart present. The facial features begin to develop, with a clear distinguished vision, through ultrasound, of arms and legs, complete with fingers. Week 6. This week sees the formation of the brain hemispheres and also some wave activity. The neural tube that connects the brain and spinal cord also closes in this duration. Week 7. By this week, the brain is growing at a rapid rate. Week 8. In this week, the head is quite large, as compared to the rest of the body. The development of the hindbrain, responsible for regulating heartbeat, breathing and all concerned muscle movements also begin now. Week 9. The nervous system, by now, is quite developed for proper functioning. Week 10. The genitals begin to develop at this stage, determining the sex of the fetus. Brain development is also very rapid as the brain is forming 250,000 neurons per minute. Week 11. The spinal cord is clearly defined and the spinal nerves start to stretch out from the spinal cord. Week 12. The brain enlarges very little as compared to its birth size and shape, along with the development of the taste buds and vocal cords. Week 13. This week sees the completion of the first trimester. The heart, liver, spleen and many other organs are already functioning. Week 14. By this stage, the baby is taking plenty of nourishment through the placenta. The fetus also begins its practice of breathing, inhaling and exhaling. Week 15. The baby's torso is now growing rapidly and it is completely covered with lanugo, fine hair that protects the skin. The sense of hearing also sharpens at this stage.
Week 16. The baby makes its presence known by pulling and tugging on the umbilical cord. Week 17. At this stage, the uterus begins to expand, to give more room to the baby. As the bones are growing and becoming hard, it needs protection. The spinal cord is protected by a barrier made of a substance called myelin. Week 18. The baby develops sensitivity to light, and at the same time, the brain is growing rapidly. Week 19. The brain becomes capable of forming millions of motor neurons, enabling the baby to develop and make muscle movements voluntarily. The forebrain further develop into left and right cerebral hemispheres of the brain. The nerve cells required for the processing of all the senses are also developing rapidly. Week 20. Nerve cells at this stage are making complex connections and sensory perception with the brain and the entire body. This development carries on until the age of 5 or 6. Week 21. Rapid growth and development of the fetus slows down in this week. The organs, especially the heart, is getting stronger, and fat is getting accumulated in the baby's muscles. Week 22. As the brain is understanding complex sensory perceptions, the fetus becomes capable of distinguishing between different sounds. Week 23. All the nerve cells that so far had formed and developed independently, begin to join to form a complete nervous system. Week 24. At this stage, the brain starts to regulate all body functions, and activates the auditory and visual systems, which heightens the baby's overall senses. Week 25. The spinal cord begins to harden and straighten out. Nervous system is more developed and capable of controlling voluntary breathing. The optic nerve is highly heightened in perceiving light from any direction. Week 26. So far the brain was smooth in its form, but at this stage its tissues begin to develop creased, wave-like formations. The brain waves also get stronger at this stage, enhancing auditory and visual sensors. Week 27. As the brain is actively processing many senses, it is quite possible that your unborn will begin to dream. Brain tissues are also developing fast. Week 28. The brain is completely monitoring the breathing and regulating body temperature. It continues to develop creases and fissures. This being the beginning of the third trimester, a blood glucose screening is done to determine gestational diabetes. Week 29-40. The third trimester stage sees that the brain continues to grow and increase rapidly in size, all the while establishing connections between nerve cells. The brain along with the lung is the last organ to develop, and the process is completed, close to the end of the third trimester. A newborn's brain is only about 1/4 the size of an adult's. Brain development issues. The environmental, physical and emotional being of the mother, all have a profound effect on fetal brain development. The result of this is mental and cognitive disabilities. Throughout pregnancy, the fetus's brain is vulnerable to disruptions that may cause death, or mental disabilities and other physical developmental delays. Alcohol, smoking and drug abuse have been linked to disabilities, impairments and ADHD. Fetal alcohol syndrome is a disorder that occurs when a pregnant woman ingests alcohol during pregnancy. Alcohol can stunt fetal growth, weight and overall development. Studies have shown that women who smoke have smaller babies that have mental as well as physical retardation. Drugs like marijuana contain the active ingredient tetrahydrocannabinol, THC, that suppresses normal growth of the nerve cells. Genetics and hereditary, too, play a part in causing damage to a fetus brain. As the fetus grows, it can inherit a brain dysfunction or an impaired cell leading to mental disorders.
Toxins in the environment like cadmium, lead, etc., can get absorbed in the soil, then into our water and food, or even in the air, exposing the fetus to neurological damage. Even exposure to radiation can cause fetal brain damage. Any kind of abuse, mental, physical and sexual, can cause harm to the fetus. Fear and mental trauma can fluctuate blood pressure. The fetus receives all its nourishment from the placenta, which gets disrupted as a result of high or low blood pressure. The placenta sends oxygen to the fetus, which is essential for brain development. Excess or reduced oxygen damages the neurons. A woman falling on her belly or back, or getting hurt, will increase the chances of the fetus' soft skull getting damaged. There are instances where the child has developed mental impairment during the childbirth process. Brain development in a fetus and its associated problems are still being researched. Hence, there are no specific answers to the hows and whys of brain development. However, what does not change is the wonder of a cell, an embryo that develops into a fetus, then a child and finally, an adult going through the passage of time, and physical, mental and cognitive development. By 24 weeks, the vital organs of the fetus are well formed. The primitive heart can beat on its own. The once powerless lungs are now prepared to fill with air. And the brain has nearly its full complement of billions and billions of neurons, reaching out to each other, building connections with mind-boggling speed, nearly 2 million every second, until the brain has become a tightly packed network of trillions of crisscrossing wires, with more connections than stars in the sky. You can imagine the size of the wiring problem. So how is that problem solved? How is that achieved during development? How is it that each one of those trillion connections is made appropriately? You might think, oh, what a mess. It's just going to be a jumble of connections and wires all over the place. But in fact, the nervous system seems to have a strategy. The strategy is in the genes. The brain begins to wire itself by following a precisely specified genetic blueprint. The connections are following very defined rules. You know, go out of the eye, turn right at the optic chiasm, cross the chiasm, head toward the lateral geniculate nucleus, grow into the lateral geniculate nucleus. Don't grow into the medial geniculate nucleus because that's an auditory structure. So you can imagine the first stage of brain wiring is kind of like solving the problem of connecting phones in New York to phones in Boston. Making sure that you're making connections between Boston and New York and not Boston and Washington, D.C. And that's all specified genetically. Now then there's a second phase of brain wiring. Let's say you want to place a phone call to your grandmother in New York. And you want that phone to ring, you know, on Park Avenue and 47th or whatever. And you don't want the phone to ring up at the Waldorf Astoria. Okay, how do you get that precise phone to ring? That's the second phase of brain wiring. If you place a phone call to your grandmother early in development, her phone will ring. But so will a lot of other phones. So there are a lot of connections that are made. If the connections are correct and being used, they get strengthened. If they're not being used, or they're only being used occasionally, they're lost. We could call it use it or lose it. So the fetal brain is really a dynamic structure that's constantly changing in response to this process of strengthening appropriate connections and pruning inappropriate connections. Eventually, there will be trillions and trillions of connections between cells, charged with electrical pulses rippling like lightning storms across the hills and valleys of the brain's deeply furrowed tissue.
every cell in its place, every link between cells carefully organized. Nothing random, nothing arbitrary. What we would really love to understand is how the brain during development generates millions and millions of neurons, sends them to the right position in the brain, and then somehow instructs each of those individual nerve cells to form very, very specific connections with one another. A child's brain. A swirling profusion of billions and billions of neurons, reaching out to billions more neurons to form trillions of connections, pulsing with electric and chemical energy. Exuberant connectivity. The cells literally are going wild making all these connections, discovering each other, forming the basis of what we call something learned. For a child just learning to read, even a single letter will set off a complex series of reactions. The brain begins by focusing its attention on the reading task itself. Then, it captures a visual representation of the letter and sends it to the areas of the brain where the visual symbol gets hooked up to the letter's sound and meaning. You start with a block of marble, like a sculptor would, and there's a lot of marble there. A young child has hundreds of trillions of connections in the brain, twice as many connections as the adult. And then comes along the sculptor who takes away bits of the marble to reveal a form. Experience is the sculptor. Experience determines which of those connections to take away and which to leave. That's what learning is. It's changing the weights of the connections in the brain depending on experience. كما رأينا نحن أمام عالم في منتهى التعقيد، عالم المخ الإنساني. علماء المخ والأعصاب بفضل مجهودات كثيرة استطاعوا أن يخوضوا في داخل المخ الإنساني ويدركوا كيف يفكر الإنسان وكيف تشتبك وتلتحم النيرونز حتى يستطيع الإنسان أن يستوعب المعلومة أو المعرفة. ولكن الطريق لا زال طويلا، بل طويلا جدا. وهنا يجب أن أوجه رسالة إلى زملائي أساتذة الطب والصيدلة وطب الأسنان والباحثين في العلوم الطبية. يجب أن تشاركوا في هذه المجهودات. يجب أن تكونوا جزءا من الأبحاث العلمية التي تتعلق بالمخ ودراسة هذا الكائن المعقد. العالم لا زال يقف أمام تحديات كثيرة في هذا السبيل، فلماذا لا تكونوا في المقدمة أو على الأقل تشاركوا في هذه المجهودات العظيمة؟ أعود الآن إلى موضوع الإتاحة لذوي الاحتياجات الخاصة في منظومة التعليم العالي في مصر. أحد الاتجاهات الهامة المتعلقة بالتعامل مع أصحاب الاحتياجات الخاصة في الدول المتقدمة هو ألا يعزل هؤلاء
من مجتمع الجامعة، بل يكون جزءا لا يتجزأ من مجتمع الطلاب في الجامعة. هذا الاتجاه الحقيقة تطلب الكثير من الجهد لإعادة تصميم البيئة التعليمية، سواء كانت قاعة المحاضرات أو المعمل أو بيئة التعليم عن بعد. ويرجع الفضل الكبير في كثير من التصميمات المبتكرة إلى تكنولوجيا المعلومات الحديثة والاستعانة بمساعدين ذوي قدرات أكاديمية واجتماعية على التعامل مع طلاب الاحتياجات الخاصة. هؤلاء الطلاب هم مواطنون لهم نفس الحقوق في التعليم والعمل تماما كبقية أفراد المجتمع. وعندما يصل عدد هؤلاء في مصر إلى أكثر من 10 مليون نسمة، لا يجب أبدا أن نتراخى في أخذ الوسائل الأساسية والطرق التكنولوجية لدمج هؤلاء ذوي القدرات الخاصة في نسيج المجتمع والجامعة وسوق العمل. في ضوء النقاط السابقة، يجب أن تحتوي مدخلات منظومة المساواة لأصحاب الاحتياجات الخاصة على المدخلات الآتية: أولا، عدد الطلاب ذوي الاحتياجات الخاصة. ثانيا، طبيعة الاحتياجات. ثالثا، عدد الأساتذة المؤهلين للتعامل مع الإعاقة المعرفية. رابعا، الوسائل التعليمية للتعامل مع الإعاقة المعرفية. خامسا، الوسائل التكنولوجية للتعامل مع الإعاقة المعرفية. وسادسا، الوسائل الاجتماعية والنفسية للتعامل مع الإعاقة المعرفية. كل هذه المدخلات يجب أن تبدأ من المدخل الأول الذي ذكرته في حديثي عن عدالة الإتاحة والمساواة أو العدالة التعليمية، وهو مدخل المعلومات، المدخلات المعلوماتية، لأنه بغير المعلومات التي تأتي من المصادر المؤكدة والموثقة لا يمكن أن نفعل شيء، ولا يمكن أن نرسي أي منظومة للمساواة. لابد من وجود المعلومات المتعلقة بهذه المدخلات الهامة.